كما تشوفوا il est 3 du matin. حبيت برك نقول لكم ان المصورة سونيا شبوت نامت، so يعني حنكمل لحالنا. وبدي اكد لكم انه الفيسبوك هو الخاص تاعي بيني وبين نفسي وما قلتلوش. كما راكم تشوفوا التعليقات اللي دوكا: علي مبروك عليك la radio. بشوف عينيك. فاتي بالقايد. ما بقتش عارفة اقوله ايه، معرفش ليه خبيت عليه، بضعف قوي وانا جنبه وبسلم عليه. جاف la grande classe، la France، براكا in the house. فريق العمل اللي ماكمش تشوفوه دائما معنا موجود. Spéciale dédicace ناديه، spéciale dédicace تاني الحميده، حميده l'Oranaise. وهران وهران، تخلطت مع شيرين. وهران وهران رحت خسارة، هجروا منك الناس جدارة. وهران وهران رحت خسارة. و bien sûr بلا ما نساو ناديه، سندس اللي ضلت ولحها، ليديا اللي مازالها سهرانة معنا، فاتي بالقايده دايرة حاله، سوني بان بان، محمد ملاك الشاعر الليبي اخونا من ليبيا، وحبابنا من تونس والمغرب وكل وطن العربي. وش تاني نقول لكم؟ ربع ساعة تاني ما نساوش، عجرمية، زمزم علي. Bon, j'aimerais pas ما ننسى حتى واحد، j'espère que ما نسيتش. كيما راكم تشوفوا راكم تتاكدوا بلي هذا الفيسبوك تاعي تاع ريم غزالي. تاني وليد بوس اللي دائما يشتغل على les forums، sans oublier سمير اسمر و سندس، ونقول لك الف مبروك، وماري بن سعيد وبيبا انوشه وعصفوره ولامين وعلي وفواز الموسى وشكون تاني؟ بن يوسف، سال بن يوسف، شكرا على التعليقات، merci beaucoup على محبتكم، على وجودكم، وان شاء الله دايما تجمعنا المحبة. الفيسبوك باش نغيروا جو، وغدوة ان شاء الله تكون جمعة مباركة للجميع، والله يخليكم تعيشوا غير في الحب والمحبة والسلام. ونخليكم كما تعرفون نحب بزاف صوت شيرين، نختمها ب وانا جنبه واسلم عليه، كلام لو كان يعبر عن الحنان كنت قلت اني بحبك من زمان. الكلام لو كان يعبر عن الحنان كنت قلت اني بحبك من زمان. كل يوم الشوق بيكبر عليا بان. هذا كمان لا راقية. جرالي سنين طويلة. تصبحوا على ألف ألف خير.